عليكم، شخباركم كي دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وتكونوا بصحة جيدة إن شاء الله. Donc le cours d'aujourd'hui c'est la résistance électrique, la loi d'Ohm. Donc هاد le cours هذا ضروري خاصنا نعرفوا 3 grandeurs physiques. Donc les 3 grandeurs physiques sont la tension électrique, l'intensité électrique et finalement la résistance électrique. Donc les 3 grandeurs physiques خاصنا نديرو عليهم واحد رابيل باش ان شاء الله نمشيو مزيان في الكور ديالنا اللي هو la résistance électrique, la loi d'Ohm. Donc باش نفهموه غادي نبداو première grandeur physique c'est l'intensité. Alors باش نفهموا l'intensité غادي نشوفوا واحد l'animation. Donc l'animation اللي غادي تخلينا باش نحاولوا نفهموا l'intensité. Donc قلت غادي نبداو première grandeur physique c'est l'intensité électrique. باش نفهموا l'intensité électrique on doit d'abord savoir qu'est-ce qu'un courant électrique. بالنسبه للكورون الكتريك كيما تتشوفوا معايا في هذا السيركوي دونك هذا سي ان سيركوي فيرمي. دونك مني تنقولوا ان سيركوي فيرمي دونك تيكون عندنا لو باساج ديال لو كورون. دونك ولا ما كانش عندنا ان سيركوي فيرمي يعني ملي تكون عندك ان سيركوي اوفر في هذه الحاله هاد لي شارج اللي تتشوفوا دابا نتوما هاد لي شارج تكون عندهم واحد الموفمون الياتوار، تكون عندهم واحد الحركه عشوائيه. ولكن هنا اش تلاحظوا ان عندهم واحد لو موفمون كومون الي اوردوني. دونك باش نفهموا مزيان شنو هو لو كورون الكتريك هو واحد ديبلاسمون. الوغ هانتو تبعوا معايا لو كورون الكتريك سي ان ديبلاسمون دي شارج الكتريك. شكون هما هاد لي شارج الكتريك؟ هما عندهم واحد لو سين اللي هو négatif, donc هما les électrons. Donc شنو غادي نقولوا بان le courant électrique هو c'est un déplacement ordonné d'électrons. لاحظوا معايا dans un même sens. هانتوما شوفوا لو سونس ديالو. دونك تي غادي في هاد لو سونس هذا et dans un même direction. Donc نعاود c'est quoi le courant électrique? C'est le déplacement ordonné d'électrons dans un même sens et dans un même direction. Donc غادي نزيد نشرح هاد لا بارتي ديال لو سونس علاش بالضبط غادي في هاد لو سونس. دونك باش نفهموه مزيان très bien. دابا غادي نحاولوا نفهموا علاش لو سونس قلنا تيمشي على هاد الشكل. لاحظوا معايا في هاد البلاصه. دونك هنا عندك لا بورن نيجاتيف ديال الجينيراتور وهنا عندنا لا بورن بوزيتيف. دونك لو سونس دو باركور دي الكترون انه تيمشي من لا بورن كوا نيجاتيف vers كوا vers لا بورن بوزيتيف. دونك علاش بالضبط لي الكترون تيمشيو من في هاد لو سونس اللي هو من لا بورن نيجاتيف ديال لا بيل vers هانتوما تشوفوها اون بلو vers لا بورن كوا بوزيتيف ديال الجينيراتور بسبب ان لي الكترون عندهم هانتوما هادو هما اللي تيوقع لهم واحد الموفمون ان هاد لي الكترون عندهم واحد شارج نيجاتيف. دونك هذا نزيدو ناكد عليها هاد لي الكترون عندهم دي شارج نيجاتيف. دونك مني هما عندهم دي شارج نيجاتيف وهاد لو جينيراتور شنو كاينه هنايا؟ كاينه واحد لابورن نيجاتيف. دونك هنا هاد لابورن نيجاتيف اشنو فيها دي شارج نيجاتيف. دونك جينيراتور هنا عنده دي شارج نيجاتيف. لا بغينا نزيدو نفسرو مزيان علاش هنايا لو جينيراتور عنده واحد شارج نيجاتيف. الوغ شنو واقع في الجينيراتور؟ شنو كاين في الجينيراتور؟ الجينيراتور ولا بغينا نفهموه مزيان عنده واحد دو بورن. هنايا كاينه واحد سبستانس شيميك، واحد لا ماتيير شيميك
تتكون عندنا هنايا باغ اكزومبل لو زنك. يعني دابا ركزوا معايا، هنايا باغ اكزومبل عندك لو زنك، وهنايا اشنو عندنا واحد سبستانس شيميك مثلا هي ديوكسيد دو مغنيسيوم. دونك شنو تي نزيد نكمل ما بين هاد السبستانس اللي قلت لكم هي الزنك، وهنايا كاينه ديوكسيد دو مغنيسيوم. هنا اشنو كاين بيناتهم؟ كاين واحد لو ليكيد كوندكتور. دونك هنا عندنا واحد لو ليكيد كوندكتور، ان شاء الله غادي تقراو في الليسي سميتو الكتروليت. هذاك لو ليكيد اشنو تيدير؟ تيعمل واحد الرياكسيون شيميك مع الزنك، عاوتاني تيدير واحد الرياكسيون شيميك مع هاد لا ماتيير اللي هي ديوكسيد دو مغنيسيوم. دونك ملي تيتوقع واحد الرياكسيون شيميك ما بين هاد لو ليكيد وهاد الزنك، الوغ شنو هما لي برودوي تيكونوا دي شارج نيجاتيف اللي هما لي زيليكترون. كذلك بالنسبه لهاد لابورن اللي عندها واحد سبستانس شيميك اللي هو ديوكسيد دو مغنيسيوم، الوغ شنو تيدير حتى هو بالدور ديالو؟ حتى هو رياكتيف، غادي يعمل واحد الرياكسيون شيميك مع هاد لو ليكيد. الوغ منين غادي توقع واحد الرياكسيون شيميك كذلك غادي يخرج واحد البرودوي. غير هو البرودوي اللي غادي يخرج ما بين هاد سبستانس اللي كاين في لابورن بوزيتيف مع هاد لو ليكيد راه ماشي نفس البرودوي اللي غادي يخرج ما بين السبستانس اللي كاينه في لابور نيجاتيف مع هاد لو ليكيد. دونك كيفاش غادي تكون البرودوي؟ سو فورم دي شارج بوزيتيف. دونك هذا هو السيستم ديال لو جينيراتور، ان هاد لي شارج تيكونوا دي برودوي دي رياكسيون شيميك انتر لو ليكيد كوندكتور اي لي سبستانس اللي تيكونوا عندنا في لي بور. دونك هنا اشنو عندنا دي شارج نيجاتيف. تري بيان. الوغ هنا منين عندنا دي شارج نيجاتيف ولا مشينا شفنا هاد، لاحظ معايا هاد اللي فيه دو كونيكسيون، هذا راه فيه دو كونيكسيون تيكون ان كوندكتور ميتاليك. ملي تنقولوا ان كوندكتور ميتاليك يعني انه عباره عن دي زاتوم، هما سو سون دي زاتوم. باغ اكزومبل شفنا لاتوم دو الزنك، دونك هادشي شفناه في الدوره الاولى. دونك لا شفنا الزنك تيتكون من دي زاتوم، هادشي كله حنا عارفينه. الوغ هادوك لي زاتوم شنو فيهم؟ دابا مثلا لا شدينا اتوم فيها النويو، شاك اتوم كونتيان ديال النويو وفيها لي زيليكترون. دونك حنا عرفنا بان لي زيليكترون تيكونوا في واحد النياج. دونك هادوك لي زيليكترون تتكون بيناتهم واحد لاتراكسيون مع البروتون، يعني البروتون يعني ستادير لو نويو تتكون بيناتهم واحد لاتراكسيون تجاذب، ولكن تيكونوا دي زيليكترون تيكونوا في لاكوش اكسترن. هادوك لي زيليكترون بحال دابا مثلا لا قلنا الالومنيوم، الوغ شكون هما لي زيليكترون اللي تيبقاو في لاكوش اكسترن؟ كلشي غادي يجاوبني، هما 3 زيليكترون. دونك ديك 3 زيليكترون راه هما لي زيليكترون ليبر، هما هادو يعني انهم هما اللي غادي يبقاو يتحركوا. فين غيتحركوا؟ غادي يتحركوا في هذا الكوندكتور ميتاليك. كذلك بالنسبه لكان عندنا واحد الكوندكتور مصنوع من الزنك، كذلك حنا عارفين الزنك فيه 29 الكترون. دونك شكون هما لي زيليكترون ليبر؟ راه عرفناهم هما سو فورم ديال لي زيون، هما 2 زيليكترون. الوغ شاك اتوم دو كويفر غادي تكون عندها 2 زيليكترون اللي هما ليبر، يعني هما هادو. يعني شنو هما لي زيليكترون ليبر؟ هما ديك لي زيليكترون اللي تيبقاو باش تولي لاكوش اكسترن ساتوري. راه حنا ديجا عرفناها بكا ال ام، يعني في الدوره الاولى ان مثلا نعاود نقولها، مثلا الا كان عندك الالومنيوم الوغ هادوك لي زيليكترون اللي غادي يبقاو هما لي 3 هي باش تتولي على شكل Al3+. دونك هادوك لي 3 زيليكترون هما اللي غادي يبقاو يتحركوا، هما اللي غادي يبقاو يتحركوا عندنا في السيركوي. دونك هذا اللي تتشوفوا انا اللي رسمته دابا اللي مرسوم هنايا راك بحال درنا زومينا هاد لو فيل كوندكتور، درنا ليه زوم وشفنا اشنو كاين لداخل. دابا نعاود نقول شنو باش تزيدوا تفهموا مزيان، ان هاد الكوندكتور تيتكون من دي زاتوم. الوغ شاك اتوم فيها لي بروتون فيها لي زيليكترون، كاينين دي زيليكترون اللي تيبقاو في لاكوش اكسترن،
هادوك هما اللي تيتحركوا. تري بيان. نرجعوا للسؤال ديالي اللي هو علاش بالضبط لو سونس تيمشي من لابور نيجاتيف فيغ لابور بوزيتيف. دونك فهمنا بان هنا علاش كاينه لابور نيجاتيف وهنا علاش كاينه لابور بوزيتيف، بسبب تتوقع واحد الرياكسيون شيميك. دونك هنا كاينه واحد الكرياسيون ديال لي زيليكترون او بيان دي شارج نيجاتيف وهنا دي شارج بوزيتيف. دونك منين هي هاد لاتوم فيها دي زيليكترون ليبر، الوغ هادوك لي زيليكترون عرفنا بان عندهم دي شارج كومون نيجاتيف، هما هادو هما لي شارج نيجاتيف. الوغ شنو تيوقع هنا؟ ديجا عندي دي شارج كومون نيجاتيف، ولي زيليكترون عندهم حتى هما لي شارج نيجاتيف عندهم دي سين كوا نيجاتيف. الوغ شنو غادي يوقع ما بين نيجاتيف و نيجاتيف؟ دونك اوتوماتيكمون غادي توقع واحد ريبولسيون، سيتادير غادي توقع واحد التنافر. يعني ملي غادي يوقع تنافر سكيفي ان لي زيليكترون غادي يمشيو في هاد لو سونس، غادي بحال تقولوا حنايا غادي يهربوا، ما يقدروش يديروا واحد لاتراكسيون مع هاد لي شارج اللي هما نيجاتيف هنا. دونك ملي غادي يبقاو غاديين في هاد الشكل غادي يمشيو في هاد لو سونس. دونك شنو غادي يوقع؟ غادي توقع واحد لاتراكسيون مع لي شارج بوزيتيف، حيت حنا عارفين انه ملي تتكون عندك سين موان افيك موان تتوقع ريبولسيون، ملي تتكون موان افيك بلوس تتوقع واحد لاتراكسيون. دابا فهمنا علاش لو سونس دو باركور دي زيليكترون تيمشي من لا بورن نيجاتيف فيغ لا بورن بوزيتيف. دونك هادي بالنسبه لو سونس ديال لي زيليكترون. دونك ولا كان شي استفسار مرحبا. الوغ دابا غادي نمشيو نشوفو هاد لو سونس كونفونسيونيل. الوغ سي كوا لو سونس؟ الوغ سي كوا لو سونس كونفونسيونيل؟ لو سونس كونفونسيونيل هو واحد، هاد الكلمه ديال كونفونسيونيل شنو معنيتها؟ كونفونسيونيل سيتادير واحد l'accord passé entre des scientifiques et non de connaissances scientifiques. كانوا العلماء شحال هادي اعتقدوا بان لو سونس تيمشي من لا بورن كوا، من لا بورن بوزيتيف فيغ هانتوما هذا اللي مرسوم بهذا اللون لا بورن نيجاتيف. دونك هنا تنقولوا كونفونسيونيل المعنى ديالها هو سي ان اكور باسي انتر دي سيانتيفيك قدام مي با دو كونيسونس سيانتيفيك، ما اعتمدوش على قواعد علميه، دونك كان اعتقاد من عندهم. دونك هذا هو لو سونس كونفونسيونيل اللي درنا في بروميير اني كوليج. الوغ هذا بالنسبه لا بارتي ديال لو سونس. دونك نرجع لوبجيكتيف اللي باغا نوصلوا لكم، هو ان le courant électrique c'est un déplacement de quoi? Des électrons de la borne quoi? Négative vers la borne positive. دابا فهمنا علاش. نزيد نركز معكم، نزيد نقول لكم حاجه اخرى، انه ملي تكون عندك سيركوي اوفر هاد لي زيليكترون ما تيمشيوش بهاد الطريقه، تتكون عندهم واحد الموفمون الياتوار. دونك الياتوار يعني وحده هنا وحده هنا، دونك ما تيكونش عندهم واحد الموفمون. يعني الا شدينا واحد مثلا شدينا ظريف ديال النحاس ودرنا ليه مثلا واحد ميكروسكوب، دونك غادي نلقاو لي زيليكترون ليبر. فهمنا لي زيليكترون ليبر هما هذوك الزيليكترون اللي تيبقاو في لاكوش اكسترن، انهم عندهم واحد الموفمون الياتوار. وقتاش تيوليو حتى هما غاديين في واحد لو سونس، يعني في ميم سونس و اوردوني و ميم ديريكسيون، هي ملي تكون عندي سيركوي فيرمي، ستادير عندي اون بوكل فيرمي. دونك هادي بالنسبه للكورون الكتريك. دونك بغيت مازال نزيد نشرح لكم لو كورون الكتريك بواحد l'analogie. Donc, l'analogie la plus facile à comprendre le courant, c'est que le courant ressemble à une cascade avec les électrons qui jouent le rôle de l'eau. Donc, لاحظتوا معايا هنا كاين واحد ديبلاسمون ديال لو في هاد الكاسكاد. دونك ملي تيوقع واحد ديبلاسمون ديال لو في هاد الكاسكاد كما تتشوفوا، دونك هنا تنقولوا راه حنا
بحال في السيركوي الكتريك هو ديبلاسمون ديال لي زيليكترون dans un circuit électrique. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا بهاد لانالوجي يعني المعنى ديال لو كورون اللي هو ديبلاسمون ديال لي زيليكترون. وهنا في هاد لانالوجي اللي هو لا ريفيير لا كاسكاد دونك هو ديبلاسمون دو لو في هاد لا كاسكاد. دونك تنظن تكونوا فهمتوا المعنى ديال لو كورون. Donc, on passe à la grandeur physique qui est l'intensité. Alors, باش نحاولوا نزيدوا نفهموا باش نزيدوا نفهموا l'intensité. Alors, غادي نعاودوا نرجعوا لهاد l'animation. Alors, بالنسبة l'intensité, c'est une grandeur physique. Alors, ملي تنقولوا une grandeur physique تنقصدوا بها ان هاد لا غروندور فيزيك الي ميزورابل. دونك تنحسبوها تنعرفوا الانسترومون اللي تنحسبوا به لانتونسيتي الكتريك سي لامبيرمتر. دونك على فان ديال هاد الغروندور فيزيك دونك غادي نوريكم كيفاش تنحسبوا l'intensité électrique. D'abord, c'est quoi l'intensité électrique? L'intensité électrique, c'est la quantité. Donc, c'est la quantité d'électrons. Donc, حنايا تنشوفوا هاد لي زيليكترون عندهم واحد ديبلاسمون. دونك وقع واحد ديبلاسمون ديال لي زيليكترون. دونك هنا بحال عندنا هذاك اللي قلت لكم هو لامبيرمتر. دونك لامبيرمتر تنديروه في السيركوي. Alors l'ampermètre on a déjà عرفنا في première année collège بانه monté en série في le circuit électrique. Donc هاد l'ampermètre شنو هو لو رول ديالو؟ لو رول ديالو هو انه تيحسب la quantité des électrons qui se déplacent dans chaque seconde. يعني دابا لا اعتبرنا هنايا une seconde يعني الا بغينا نحسبوا لو نومبر ديال لي زيليكترون باغ اكزومبل هنا عندنا 2 4 6. Alors 6 fois 3 c'est 18. Par exemple, هنا عندنا 18 électrons des radians dans une seconde. ولكن ملي تنبغيو نحسبوا l'intensité تنقولوا بان l'intensité c'est la quantité. نعاود je répète, l'intensité électrique c'est la quantité d'électrons يعني الكمية ديال les électrons dans chaque seconde. يعني العدد ديال les électrons qui se déplacent dans chaque seconde. داكشي باش كاينه واحد لا ديفيرونس entre l'intensité et le courant. Le courant يعني حنا ديك الساعه حنا ما عندناش هاد الانسترومون يعني ما كاينش لامبيرمتر يعني ما عندناش الخبار ديال لو نومبر ديال les électrons ou bien la quantité d'électrons اللي كاين عندها ديبلاسمون dans le circuit. اما une fois تنديرو هاد الانسترومون اللي هو لامبيرمتر دونك عنده دو بورن هاد لامبيرمتر دونك هو تعطينا شحال هو لو ou bien la quantité d'électrons qui se déplacent dans chaque seconde. Donc فهمنا بان هذا هي l'intensité électrique. ونبغيكم الله يعطيكم الرضا تعرفوا الفرق ما بين je répète l'intensité ou le courant. Le courant هو déplacement ديال les électrons tout simplement. أما l'intensité électrique هي la quantité d'électrons qui se déplacent. هذا ولكن dans chaque seconde. بالنسبة l'intensité c'est une grandeur physique. فهمنا علاش لأنها mesurable par هاد l'instrument اللي هو l'ampéromètre. donc قلت لكم في لا فين ديال هاد grandeur physique غادي نوريكم كيفاش تيتحسب. alors دابا غادي نشوفوا بالنسبة l'intensité. alors ملي تنقولوا l'intensité خصنا نعرفوا le symbole de l'intensité. alors c'est quoi le symbole de l'intensité? c'est la lettre I. donc هذا هو le symbole de quoi? de l'intensité. جايه من l'intensité يعني la lettre الاولى اللي هي la lettre I. alors بالنسبة l'unité ديال l'intensité c'est ampère. alors تنكتبوها ampère comme ça. alors ملي تيقولوا لك l'unité alors تنكتبوها كلها على هذا الشكل l'ampère هو l'unité de quoi? de l'intensité. alors شنو هو le symbole ديال هاد l'ampère? c'est la lettre
A. Donc, je répète. I, le symbole de l'intensité. L'ampère, c'est l'unité de l'intensité. La lettre A, c'est le symbole de quoi? De l'unité. Alors, là, l'ampère alors, le nom vient ديال واحد savon اللي هو Ampère André Marie. Donc, le savon ديال هاد la grandeur physique اللي هي l'intensité. Donc, هذا بالنسبة la définition de l'intensité, le symbole de l'intensité, l'unité de l'intensité et le symbole de quoi? De l'unité. Donc, d'abord, غادي نشوفوا l'instrument اللي هو l'ampèremètre. Donc, غادي نوري لكم دابا l'ampèremètre كيفاش تنستعملوه باش نحسبوا la quantité d'électrons qui se déplacent par seconde, c'est-à-dire l'intensité. Alors maintenant, on va mesurer l'intensité. Alors comment mesurer l'intensité? On va utiliser un multimètre. D'abord, c'est quoi un multimètre? Un multimètre, alors les voilà. Un multimètre est un ensemble d'appareils de mesure électrique regroupés en un seul boîtier généralement, constitué d'un voltmètre, soit continu ou bien alternatif, d'un ohmmètre et l'ampèremètre. Donc, pour mesurer l'intensité, on met le sélecteur dans la zone d'ampèremètre. Puis, on va ouvrir la boucle pour bien montrer comment mesurer l'intensité. D'abord, comme c'est la borne négative de multimètre et milliampères ou bien 10 ampères, c'est la borne positive de multimètre. Donc, on va faire un circuit. Alors, ou bien l'ampèremètre est monté en série avec le circuit. Donc, on va mettre la borne positive de multimètre dans la borne de l'interrupteur et comme, c'est-à-dire la borne négative avec la borne de la lampe. Par exemple, ici, on va choisir 200 mA. Alors, c'est quoi 200 mA? C'est-à-dire la valeur maximale qu'il doit mesurer l'ampèremètre dans ce cas parce qu'on a la pile. Donc, la valeur, c'est 197,4 milliampères. Donc, l'unité ديال l'intensité في هذا le cas. Donc, je répète, pour mesurer l'intensité, on utilise l'ampèremètre. L'ampèremètre est branché en série dans le circuit électrique.